عظيم، وهدفنا واحد هو جنات النعيم، وكلنا يفرح لفرح بعضنا، نفرح لفرح بعضنا ونحزن لحزن بعضنا، وهذا مقتضى الأخوة الإسلامية. فأهديكم تحية خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله تعالى، وتحية سمو صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز رئيس مجلس الوزراء، وتحية الشعب السعودي الكريم. فإن الواجب علينا جميعا أن نتبع كتاب الله وسنة رسوله صلى الله